بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الغاليين، ازيكم؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم على الأمة الإسلامية. ايه رأيكم بقى في البيتي فور الجميل ده؟ النهاردة بقى هنعمل البيتي فور بطريقة، بصوا الطريقة بتاعتي انا ما بغيرهاش. هقول لكم بقى على الطريقة بالجرام وبالكوباية، هيطلع معاكم البيتي فور بصوا ناجح جدا ما شاء الله، ما فيهوش غلطة. امشوا بس على الخطوات هيطلع معاكم. بصوا جماله وشكله بجد رائع، وهيطلع معاكم كمية حلوة جدا يا جماعة. الكيلو بيعمل ما شاء الله كمية كبيرة جدا. يلا بقى بينا ندخل على الفيديو. هنا السمنة بتاعتي اللي هعمل بيها البيتي فور معايا، تكون خارجة من التلاجة، تكون ساقعة، تحطوا ايديكوا فيها، ايديكوا كده يا دوبك ايه تنزل فيها. معايا 750 جرام يعني كيلو الا ربع سمنة. معايا هنا سمنة صفرا، تقدروا تستخدموا اي سمنة براحتكم. كده نضربها في المضرب وهي ساقعة معانا. لازم السمنة تكون ساقعة عشان ايه تتضرب معانا بسرعة، وتكون بقى البشاميل هشة وناعمة جدا. نفضل نضرب كده لغاية ما تفتح معانا السمنة وتكون ايه تعمل زي الكريمة كده. كده ضربناها لمدة 15 دقيقة. معانا السكر البودر، ويستحسن تطحنوه في البيت. انا معايا هنا 400 جرام يعني نص كيلو الا 10 جرام. ونخلنا السكر كويس جدا، وهنبتدي بقى نقلبه كده ايه بايدينا الاول قبل ما نشغل المضرب عشان ما يطرش. وهننزل بجزء جزء كده ونبتدي نضرب بالمضرب. كده خلاص السكر اختفى معانا. وهننزل كده بالبيض، بيضتين كاملين يكونوا بحرارة المطبخ. اهم حاجة البيض ما يكونش في التلاجة، وبيض طبعا يعني فانيليا، هننزل كده بكيسين فانيليا. ومعانا هنا صفارين بيض. اهم حاجة يكون مصفينهم كويس من البياض عشان البيتيفور بتاعنا يكون ناعم، ما يكونش ايه ناشف معانا. دي الطريقة بتاعتي يا جماعة، انا معتمداها بقالي سنين بعملها، بجد بيطلع البيتيفور اكتر من رائع. امشوا بس على الخطوات مظبوطة بالجرام وبالكوباية، هيطلع معاكم بصوا ما شاء الله احلى من الجاهز 100 مرة. وكده نزلت بالدقيق، بنزل جزء جزء لغاية ما يختفي معايا. وكده خلاص هجمع بقى بايديا. بصوا احنا بنلم بس ما بنعجنش، البوتيفور ما بيتعجنش. بعد ما بنلم العجينة بنختبرها بقى بايدينا كده، نشوفها ايه ناعمة معانا. بصوا ما شاء الله العجينة بتاعتي ناعمة ما فيهاش مطة. اهم حاجة ما نعجنش يا جماعة ونبالغ في العجن. ناخد جزء من العجينة، هننزل بقى بالكاكاو، معلقتين كاكاو كبار. معايا جزء بالشوكولاتة. كده شكلته، تحبوا بقى الاشكال اللي انتوا تحبوها اعملوها. انا عملته هنا بمكنة البيتي فور. وكده بعد ما عملنا البيتي فور بتاعنا بصوا ما شاء الله شكله بجد رائع، والطعم بقى حكاية يا جماعة. جربوا الطريقة بتاعتي، وهستنى رأيكم في التعليقات، واستنوني فيديوهات جديدة، والسلام عليكم.